السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025، وبحكم أنني توصلت بأسئلة تتعلق بما هي الأسئلة التي سوف تطرح على الفائزين يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن إلى كل من هم محددة مقابلتهم بالسفارة الأمريكية لهذا الشهر أي شهر أكتوبر، فالأسئلة التي سوف تطرح عليكم يوم الموعد والمقابلة هي أسئلة سهلة في المتناول، وسبق أنني وضحت هذا عبر برامج في القناة. ورغم هذا فهناك إخوة سوف نجدهم جدد متابعين للقناة أرادوا معرفة الأسئلة بالضبط، والأسئلة التي سوف تطرح عليهم 100%، وسوف نوضح لكم هذا لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما هو المطلوب منكم كإجابة مقنعة أمام ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. إذن نؤكد، الأسئلة جميعها هي تصب في صلب استمارة DS 260 التي قمتم بملئها وتعبئتها سابقا وأرسلتموها إلى مركز KCC بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن إلى كل الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية، الأسئلة هي في المتناول ولا داعي للقلق، وممكن أنكم تجيبوا عليها بأريحية بدون ارتباك. وأكدنا بأن الأسئلة جميعها تصب في صلب استمارة DS والمعلومات والبيانات التي قمتم بملئها سابقا. بالطبع هذا لتحفيزكم، وهذا لكي لا ترتبكوا يوم المقابلة عندما يسألكم ضابط الهجرة. إذن نبدأ على بركة الله. بالنسبة للأسئلة التي تطرح عليكم من ضمنها: ما هو اسمك؟ وكم هو عمرك؟ ينتقل بكم ضابط الهجرة إلى السؤال الآخر: متى تحصلتم على شهادة بكالوريا؟ ينتقل بكم: هل أنت عازب أم متزوج أم مطلق؟ كذلك سوف ينتقل بكم: هل سبق لكم أنه أقمتم خارج بلدكم الأم؟ هنا بالطبع سوف تجيب في حالة أنك أقمت خارج بلدك الأم سوف تجيب بنعم، في حالة لا سوف تجيب بلا. كذلك في حالة أنه أنت متزوج سوف يسألك: هل لديك أطفال أو أبناء؟ كذلك ممكن أنه سوف يسألك: هل لديك مشكل خرق قانون سواء في بلدك الأم أو في بلد خارج بلدك الأم؟ كذلك سوف يسألك عن كم هي الأموال التي سوف ترفقها معك إلى الولايات المتحدة الأمريكية. كذلك هناك سؤال مهم سوف تسأل عليه، وهو: ما هي الأشياء التي تفكر بالاشتغال فيها بالولايات المتحدة الأمريكية؟ وبالطبع كل فائز وفائزة منكم لديهم رؤية عن تطوير مستقبلهم بالولايات المتحدة الأمريكية. كذلك هناك سؤال آخر عن إثبات الحساب البنكي، سوف يسألكم عن ما هو المبلغ الذي أنت متوفر عليه لدى البنك أو في حسابك البنكي. كذلك هناك أسئلة ممكن أنها تطرح بالنسبة للمتزوجين عن تاريخ مثلا الزواج، متى تزوجتم؟ وكذلك ممكن سؤال آخر يدخل في صلب يعني المتزوجين: هل لديكم أطفال أو أبناء؟ كم هي أعمارهم وأسماؤهم؟ هذه الأشياء لازم
كذلك أخذها بعين الاعتبار. كذلك ممكن سؤال آخر: هل سبق لكم أن تزوجتم سابقا؟ كذلك ممكن سؤال آخر يظل مهما ويتعلق بالمستضيف أو الضامن الذي سوف يستقبلكم بالولايات المتحدة الأمريكية. سوف يسألكم: هل هذا المستضيف أو الضامن هل هو صديق لكم؟ هل مثلا هو طرف من العائلة؟ إذا هنا كل فائز منكم. بالطبع المستضيف الذي سوف يستضيفكم بالولايات المتحدة ممكن أنه صديق، ممكن أنه فرد من عائلتكم. كذلك هناك سؤال آخر: هل لديك شواهد تحصلت عليها ما بعد حصولك على شهادة بكالوريا؟ في حالة أنه لديكم شواهد تحصلتم عليها ما بعد حصولكم على شهادة بكالوريا باستحقاق، ممكن أنه تجيبوا بنعم. في حالة أنه ليس لديكم شواهد تحصلتم عليها ما بعد الحصول على شهادة بكالوريا، فممكن أنه تجيبوا بلا. وبالطبع دائما نؤكد الإجابة على قدر السؤال، سين جيم بدون إطالة. وكذلك الإجابة لازم أن نجدها بدون ارتباك وبإقناع بالطبع لكي تتم أموركم بخير وسلام. كذلك هناك سؤال آخر يظل مهما ممكن أنه تسأل عنه، وهو عن ما هو عملك أو مهنتك الحالية، ماذا تفعل حاليا؟ ننصح هنا كل فائز منكم: عليكم بالإجابة المقنعة الصريحة الواضحة. هنا رغم أننا سوف نجد البعض منكم حاليا لا يشتغل، فلازم أن تجيبوا بأنني أشتغل. ليس هناك من مشكل. ممكن أنك تجيب بأنك مثلا بائع متجول، أشتغل في مطعم مثلا، أشتغل في مقهى. المهم هو أنه تجيب بأنك تشتغل بدون أنك تجيب بأنني لا أشتغل حاليا. وبالطبع لكي تقنع ضابط الهجرة، وبالطبع ضابط الهجرة سوف يلتفت إلى إجابتكم وسوف يقتنع بأنك شخص لديك طموح، وإن شاء الله ممكن أنك تفرض شخصيتك ونفسك بالولايات المتحدة بالطبع في ميدان العمل. وكذلك ممكن أنه تشتغل على مستقبلك بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا أكدنا في حالة أنكم سئلتم عن ما هو عملكم الحالي، فلازم الإجابة على الفور بأنه أشتغل، بدون أنكم تجيبوا بأنني لا أشتغل. ليس بالمشكل أيها عمل تريد أن تقنع به ضابط الهجرة بأنك تشتغل فيه حاليا، ممكن الإجابة بالطبع لكي تمر المقابلة بسلام بدون مشكل. ولا ننصح لكي تجيبوا بأنكم لا تشتغلوا حاليا. كذلك نؤكد على الإخوة والأخوات بأن الأسئلة بالطبع الإجابة عليها إن شاء الله هي في المتناول، ليس هناك من مشكل. وممكن عند الإجابة تجيب بالمختصر المفيد بدون إطالة، سين جيم. وكذلك نؤكد متى ممكن أنك تطيل الجواب: في حالة مثلا أعاد يعني ضابط الهجرة عليك السؤال من جديد. بالطبع لماذا ممكن أنه يعيد السؤال عليك؟ لكي يعرف هل إجابتك هي صادقة أم كاذبة. إذا هنا نؤكد من جديد: الأسئلة التي سوف تطرح عليكم يوم الموعد والمقابلة هي في المتناول، وبالطبع سوف تمر إجراءاتها في وقت وجيز، ليس بالوقت الطويل. بالطبع العازب الوقت الذي تمر فيه إجراءاته ليس هو الوقت والمدة التي تمر على المتزوج الذي هو وزوجته فقط. وكذلك بالنسبة للمتزوج وزوجته فقط، المدة التي تستغرقها أو يستغرقها المتزوجين الذين لديهم أبناء هي أكثر وأطول من المتزوج الذي هو وزوجته فقط.
هو العازب. إذا العازب دائما يأخذ وقتا أقصر، ثم يليه يعني المتزوج وزوجته فقط، ثم يليه المتزوج الذي لديه أبناء أو أطفال. وعلى العموم الأسئلة التي تطرح يوم الموعد والمقابلة، الوقت الذي تمر فيه كأطول وقت سوف نحسبه ب15 دقيقة، ممكن فوق بقليل ممكن أقل، وهذا بالطبع وضحناه لكم. بالنسبة للمتزوجين الذين لديهم أبناء أو أطفال، هؤلاء تأخذ إجراءات مقابلتهم كأسئلة وقتا أطول. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. هنا نؤكد بالنسبة للسؤال المهم عن الأموال التي سوف ترفقوها معكم يوم الموعد والمقابلة. بالطبع كل فائز وفائزة منكم سوف يرفق مبلغا قدره كذا. إذا نؤكد ممكن أنه تجيب بأنني سوف أرفق معي أنا كفرد 3000 دولار، ممكن أقل ممكن فوق. وأكيد كلما زاد الأفراد، هنا نؤكد على المتزوجين الذين لديهم أبناء، فالأموال التي لازم أن يرفقها يعني الفائز الرئيسي في حالة أنه متزوج ولديه أبناء هي أكثر من الأموال التي يرفقها مثلا العازب أو المتزوج الذي هو وزوجته فقط. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا 3000 دولار أقل أو فوق بقليل هي للفرد الواحد منكم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وبالنسبة لإثبات مبلغ حساب بنكي، هذا سبق أنني وضحته عبر القناة. الإثبات سوف إن شاء الله تستلموه من البنك الذي أودعتم فيه أموالكم، وبالطبع من حقكم أن تطلبوا هذه الوثيقة، وثيقة إثبات مبلغ قدره كحساب بنكي. وبالطبع هذا الإثبات سوف ترفقوه معكم يوم الموعد والمقابلة في الملف، لأنه سوف تسأل عليه يوم الموعد والمقابلة. إذا بالنسبة للأسئلة التي وضحناها لكم كتأكيد هي التي سوف تطرح عليكم يوم الموعد والمقابلة 100%. وبالطبع وضحنا بأنها في المتناول، وهي في صلب استمارة DS فقط. هناك سؤال وضحناه لكم قبل قليل، والمتعلق بما هي الأشياء التي سوف تقوم بالعمل فيها بالولايات المتحدة الأمريكية، وسبق أننا وضحنا كل فائز منكم وفائزة منكم بالطبع لديهم جواب على هذا السؤال. وهذا السؤال هو غير موجود في صلب استمارة DS، هو خارج إطار صلب استمارة DS، والأسئلة الأخرى بالطبع تدخل في صلب استمارة DS. والسؤال الذي هو خارج إطار DS إن شاء الله الإجابة عليه هي بأريحية، هي في المتناول. وإن شاء الله خير إذا أجبتم على هذه الأسئلة كلها يعني بخير وسلام، فإن شاء الله نضمن لكم الحصول على الفيزا. وبالطبع هذه الأسئلة ممكن أنها تطرح عليكم جميعها أي كلها، وممكن أنه تطرح عليكم يعني بعض الأسئلة منها. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. وفي حالة أنه لديكم تساؤل عن برنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة كأسئلة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترما بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.